الحلقة دي احتمال تكون من أصعب الحلقات في حياتي، لأن دي بتضم كمية حاجات في بعض كتيرة جدا. الحلقة دي أنا عايز أتكلم فيها عن محمد أمين من قبل بيت مدد لغاية محمد أمين دلوقتي بعد بيت مدد بحوالي كام سنة. تمام. آه من ضمن التشخيصات اللي شخصتها إن أنا عندي إدمان جنسي. كنت بنزل أشقط من الشارع وأعمل سكس في الشارع. اه عيب وحرام وغلط وبتاع. spare me the lecture. خلينا نتكلم. لا حقيقة في الدين ولا حقيقة في الحق. ومعلش. في ناس كتير بتعدي بنفس التجارب ومحدش بيتكلم، والجرح لما بيتغطى بيعفن وبيدود وبيحصل غرغرينة واللمب بيتقطع. فايه خلينا نتكلم في الحق، بما ان محدش بيتكلم في المواضيع دهيت، لا في دين ولا في مدرسة ولا في جامع ولا في تلفزيون. فنتكلم بقى في الحق بجد. معلش. في البرنامج بتاع بيت مدد السيزون التاني بتاع الفكر، اتكلمنا في مواضيع مع كذا موضوع، بس كان اللي هو ايه مر الكرام كده، اللي هو انا كنت لسه بادئ البرنامج وخايف اصلا، فاللي هو ايه بسمع بلا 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 كده عشان الحلقة تخلص. بس الحقيقة كانت حقيقي، الكلام كان حقيقي، بس انا ما تعمقتش فيه بجد وما اتكلمتش فيه بجامد. فمن ضمن الحلقات مثلا في حلقة اسمها لغات الحب الخمسة. لغات الحب الخمسة ده كتاب أجنبي ومترجم بالعربي. بالمختصر كده إن هو بيقول إن في 5 طرق البني آدمين بيستقبلوا بيها الحب. تمام. البني آدمين كلها بيستقبلوا الطرق ال5، بس كل واحد ليه طريقة واحدة معينة، هي دي الدوميننت اللي بيستقبل بيها الحب. في ناس بتستقبل الحب بالمادة، يعني فلوس، هدايا، هدوم، حاجات كده. في ناس بتستقبل الحب بالخدمات، ان تغسل لها المواعين، توصلها مشوار، كده. الحاجة التالتة ان التلامس الجسدي، يعني بوس، احضان، ضم، الكلام ده كله، مش لازم حاجة سيكشوال يعني. الطريقة الرابعة كانت الاهتمام، انك تهتم وتسأل وتتابع والكلام ده كله. والطريقة الخامسة هو تقضية سبيشال تايم او وقت خاص، ان تخرجوا مع بعض، تروح مع التمرين، وات ايفر، الكلام ده كله. تمام. فلما الطفل من وهو صغير مش بياخد اللغة اللي هو محتاجها، يعني ممكن اب مثلا، هو الاب عشان متربي على لغة واحدة، مثلا زي الفلوس، فلما بيكبر هو ما يعرفش غير اللغة دي، فبيدي لعياله اللي هو يعرفه. والعيال مثلا الولد مولود لا هو محتاج كواليتي تايم او تشجيع او الكلام ده، فكل ما ابوه يديله فلوس اوكي حلو شكرا، بس هو اكشولي اللي هو محتاجه حاجة تانية والاب مش عارف، فالولد بيتولد عنده نقص مشاعر معينة ما تلبتش من وهو صغير. تمام. فالبني ادم ده لما بيكبر بيبقى بيدور على حد، او بتبقى دي اللغة اللي هو محتاجها. تمام. من ضمن الحلقات التانية اللي اتكلمنا فيها في السيزون التاني بتاع الفكر في بيت مدد برضو حاجة اسمها الإساءات النفسية. ان في انواع كتيرة للإساءات، إساءات جسدية بالضرب، إساءات جنسية بالاعتداء، إساءات لفظية بالشتيمة والنهر والبولينج، التنمر والحاجات دي. واخطر او اكتر نوع سطل او مش باين هو الحرمان. مجرد ان الواحد اتحرم من الاحتياجات النفسية بتاعته، ده في حد ذاته نوع من انواع الابيوس او الاساءة. وفي حلقة تانية في برنامج مدد اسمها الاحتياجات ان هو الواحد يبقى مدرك ايه الاحتياجات النفسية اللي محتاجها: حب، تقدير، تشجيع، احترام، الكلام ده كله. تمام. طيب ليه انا بفرش الفرشه دي قبل ما اخش بقى في الموضوع بتاع الادمان الجنسي؟ ان الواحد لما وهو صغير بيتعرض اما الاساءات او لحرمان او الاحتياجات بتاعته ما بتتلباش او اللغه اللي هو الحب بتاعته ما بتتلباش، بيكبر عنده زي عطش او جوع للمشاعر دهية. تمام. المشكله بقى ان لو هو كان جاي من بيئه اصلا ابيوسف من اب والام والحاجات دي، والابيوس ليها انواع كتير او الاساءه ليها انواع كتير، بيكبر بيدور على علاقه شبه اللي حصلت له صدمه من هو صغير، كانه عايز يعيد الفيلم مره تانية بس بنهايه مختلفه عشان يخف. تمام.
وطبعا في 99.999 بيتكرر نفس السيناريو بنفس النتائج وبيتحول. ده بقى اللي بيحول للادمان. تمام. معلش خدوني واحده واحده. في نوع من العلاقه مش هتفرق بقى انت مصاحب ست، مصاحب راجل، مصاحب حمار، مصاحب خاريه، هو الداينامكس هي المهمه، مش هتفرق جايه من مين، المهم الداينامكس او نوعيه العلاقه. تمام. حاجه اسمها intermittent reinforcement. intermittent يعني متقطع، reinforcement يعني تعزيزات، بالبلدي كده شوق ولا تدوق. تمام. اللي هو ايه، يويو، اللي هو انا بحبك جدا وتعالى واديك كل الحب اللي انت عايزه، اعمل لك اللي انت عايزه بتاع، اول ما تيجي اهجرك واحرمك طيب خليني اتعمق في الكلام بشكل علمي اكتر. عملوا تجربة، جابوا فار وحطوه في زي صندوق كده، والفار كده في حاجة يدوس عليها ينزل له اكل. تمام. فكل ما الفار يدوس على الرافعه دي تنزل له الاكل، كل ما يدوس تنزل له اكل، كل ما يدوس تنزل له اكل. خلاص هو اتعود انه لما هيعوز ياكل هيدوس على البتاعه دي هتنزل له اكل. تمام. عملوا تجربه تانية، بعد لما الفار اتعود على الاكل اللي بينزل من البتاعه دي، بقى كل مره الفار يدوس على الرافعه دي الاكل ما ينزلش. مره اتنين تلاته خلاص الفار فهم ان الاكل مش هينزل تاني، وبطل ان هو يدوس على الرافعه دي، وعاش حياته بقى في الصندوق بقى يشخ ولا يعمل اللي هو عايزه. تمام. المشكله بقى في التركه اللي حصلت بعد كده. عملوا ايه؟ راندوم. مره يدوس ينزل اكل، مره يدوس ما تنزلش اكل، مره يدوس ما تنزلش اكل، مره يدوس ما تنزلش اكل، المره اللي بعديها تنزل اكل. فبقى الفار مفيش كونسيستنسي، مفيش التزام، مفيش، خلاص هو عارف امتى هينزل وامتى ما هينزلش. فده بقى اكتشفوا، هم كانوا متوقعين ان لما ده هيحصل ان الفار هيزهق وهيمشي. اكتشفوا ان داينامكس العلاقه دي اثرها ان الفار اتحول لمدمن، نسى كل حاجه بتتعمل، كل الالعاب، كل الميه، كل نسى كل حاجه ممكن تتعمل في الصندوق ده، وبقى اوبسيسد وبقى مهووس، عنده هوس بالرفعه دي، امتى هتنزل الاكل ده وايه اللي ممكن يعمله علشان الاكل ينزل. تمام. ده بالظبط نفس الفكره بتاعت القمار. القمار اللي هو سلوت ماشينز، اللي هي ينزل الرفعه تروح جايبه 3 ارقام شبه بعض، نفس الداينامكس ونفس الكيمياء بتاعت المخ بتتاثر بنفس اللعبه دهيت. تمام. والفكره انه لو البني ادم اتحط في علاقه زي دي مع قمار، مع علاقه نفسيه، مع اي حاجه، لما بيوقف مخه بيفرز نفس المواد اللي هي الويدرول سيمبتومز، اللي هي الاعراض الانسحاب. ففعلا بيجي له اعراض انسحاب، الم حقيقي فعلا بيحصل، والبني ادم فعلا بيبقى متعلق بالعلاقه دهيت. تمام. المشكله ان الشخص بقى اللي بيتلاعب بالضحيه ده ساعات بيبقى مش قصده، لان هو نفسه عنده صدمات نفسيه خليته ان هو خايف من الارتباط، فبقى مش عايز يلتزم، بس في نفس الوقت مش عايز يخسر الشخص اللي قدامه، وده لازالت علاقه مش صحيه. يا اما هو قاصد وعارف هو بيعمل ايه، ومن اول ثانيه في العلاقه هو داخل عارف هو هيعمل ايه عشان يسيطر على اللي قدامه ويتحكم فيه 100%، لان هو شخصيه سايكوباثيه بقى، ولا سوشيو بقى مش عارف ايه، ولا نرجسي، ولا في مليون مرض ده. في نوع من الناس اسمهم ايموشنال فامبايرز، يعني مصاصين الدماء العاطفيين. ناس شوف حد زي كده اهرب اهرب. في انواع كتير من، وعلى فكره في ناس كتير جدا مصاصين دماء عاطفيين وما عندهمش موضوع السنان ده. هو في انواع من الايموشنال فامبايرز. في النرجسي اللي هو الاهتمام كله يبقى عليه ومش عارف ايه اقروا عن الموضوع. في نوع تاني اللي هو هوت اند كولد، اللي هو شوق ولا تدوق ده. في نوع تالت رغايين كلام يسحب، تقعد معاهم 5 دقايق بعد ما تبقى انت متحمس ونشيط وبتاع، تقعد معاهم 5 دقايق يقعد يرغي على دماغك في مواضيع تافهه، تخلص تحس هو بقى نشيط وسحب كل الطاقه، تحس ان انت فعلا مرهق.
في نوع تاني الدراما كوينز، الشكايين والبكايين والفيكتيمز والضحايا والحاجات دي. فده حاجه حقيقيه، حقيقي موجوده في الحياه، الكلام ده موجود. فالناس اللي هم اللي في العلاقات اللي شوق ولا تدوق ده بيبقوا علاقات، بيبقوا معظمهم ناس اصلا مش سويين نفسيا. تمام. فعلاقتي بقى انا الشخصيه، في شخص انا عرفته درسينه الاتنين كانوا كده، وانا اصلا ما كانش في دماغي الموضوع ده ساعتها لاني ما كنتش مدرك. مش هلوم على حد، انا المسؤول. مش انا مش بديله رقبتي ان هو اللي يتحكم فيا وانا ضحيه. لا، انا كمان ساومت، انا ساومت في حدودي، وانا كنت بحاول انا كمان اتحكم فيه ان انا اعمل له اللي هو عايزه عاطفيا علشان يمن عليا ويديني الاحتياجات النفسيه اللي كانت ناقصه مني، اللي انا كنت مش لاقيها. بس انا وصلت للمرحله اللي هو هاني انف از انف، وخليتها بوينت كلير. هتلتزم في كذا كذا، لا لو اتصلت بالرقم ده تاني هفشخك وهطير راسك يا ابن الشرموطه كده، ورحت قافل السكه، ومن ساعتها ما اتكلمناش. بس مش هو ده كان العلاج، لان كنت لازلت مدمن. آه ولما كنت بتحط في مواقف مع الشخص ده انه ابقى مهووس امتى الاكل بتاع الفار هينزل، كنت بعوضه ان هنزل اشقط. ما خلاص، ما انا مش لاقي بقى، مش لاقي اكل في التلاجة، خلاص هنزل اكل من الزباله. ما انا هموت من الجوع، فانا مش هموت من الجوع، فان شاء الله هيكون من الزباله، بس على الاقل مش هموت. بس لازلت انا كنت خسران احترامي لذاتي، حياتي كلها واقفه على الداينامكس والدايره دي، ان انزل اشقط من الشارع لغايه لما يمن عليا بشويه مشاعر طيبه اتغذى عليهم وافضل مستنين ان هو يحبني. احا سوري يعني، معلش. anyway، انا مش عامل الحلقه دي عشان اشتكي، انا عامل الحلقه دي عشان اشارك تجربتي، انا ازاي اتحولت من الشخص المدمن ده للشخص اللي انا فيه. ايه اللي انا فيه دلوقتي؟ انا اتخرجت من الكليه من ساعه اخر حلقه انا صورتها في بيت مدد. ايه بقى الابديتس والتجديدات اللي حصلت لي؟ خلصت الكليه، خلصت التكليف، بدأت تكليف الأول في الفيوم، وبعدين استلمت في اسكندرية في الأباري، وبعد كده استلمت النيابة بتاعتي، جات لي نيابة جراحة مخ وأعصاب في سيوة، وبعدين دلوقتي أنا بشتغل في مستشفى مطروح. تمام. وده تشيري اون توب اوف ذا كيك، إن أنا الحمد لله اتقبلت في الماجستير في جامعة طنطا. تمام. لسه في اجتماعات وحاجات، يعني لسه الموضوع مش شور، بس ستيل حتى لو ما جاتش انا الحمد، انا قدام نفسي حمود برافو، حمود برافو ولد. تمام. anyway، ازاي بقى حصل الشيفت من محمد اللي كان مدمن وبينزل يشقط من الشارع لمحمد دلوقتي ان الشخص اللي قصاد نفسي انا ناجح، انا بنجح؟ اول خطوه كانت بيت مدد. بيت مدد في حد ذاته هو اللي ستف لي ما هو بيت مدد حصل بعد الشخص ده. الشخص ده كان هو الحافز اللي بيخليني انا لازم اذاكر، انا لازم انجح، انا لازم اقف على رجلي، انا مش هفضل كده، انا لازم اقف على رجلي. فبدات المشاعر اللي انا كنت بدور عليها من حد هو بقى او غيره او اي بني ادم يديها لي، لا انا هديها لنفسي، انا هشوف ايه المشاعر اللي ناقصه دي وانا هديها لنفسي. دي اول حاجه. فبقيت برضو في حلقه تانية في بيت مدد في الموسم الثاني بتاع الفكر، ان في كل شخص مننا جواه 3، في محمد الناضج، ومحمد الوالد، ومحمد الطفل. محمد الطفل ده البريء الطبيعي اللي على فطرته اللي بيلعب والوالد ده صوت الاب والام وربنا والدين والمدرسه والحاجات دي، والراشد ده اللي في النص اللي بيحاول يوسطن بينهم. لو صوت الوالد مشجع ومحترم ونورتشرينج ومغذي وكده، الطفل بيبقى بريء وبيبقى منطلق وطبيعي وكده. لو العكس بيبقى الطفل بينكمش وبيخاف وبيتقوقع، واللي في النص بيبقى مش عارف يعمل ايه بينهم. فانا بدات احط حدود للصوت الجلاد اللي جوه نفسي، انت زباله وانت خرا وانت فاشل وانت مجنون وانت خاريه والكلام ده كله، من فضلك ما تكلمش محمد بالطريقه دي، لا انا اسف، يا تتكلم بطريقه احسن من كده ونتناقش، يا ما تتكلمش معاه بالطريقه دي. فبدات ابقى حاسم. دي اول خطوه. تاني حاجه، بقيت طب خلاص انا اسف يا حموده، تعالى حبيبي قولي مالك. انا خايف، انا زعلان بتاع. طب حموده بس احنا مش بنذاكر يا بابا، ما ينفعش كده. هقول لك حاجه، تعالى نذاكر، واول لما تخلص هاخدك هعزمك، هجيب لك سندوتشين شاورما
وهخرجك وحياة المصحف كنت بعامل كأن انا والد وواخد ابني بفسحه. ده اللي خلاني اخلص الامتحانات وكنت اتغلبت على الخوف اللي عندي، حاجه اسمها بروكراستينيشن، التأجيل ده اكتشفت ان ده اصلا بسبب الخوف، فبقيت اواجه الخوف واواجه المشاعر. وانا خلصت امتحاناتي وخلصت الكليه، دي كانت اول ستيب. تاني حاجه اتعلمت اني اعيش مشاعري. العلاقات الابيوسيف والاساءات اللي انا دخلتها دي، اما من وانا صغير مع اهلي او وانا كبير في العلاقات اللي دخلتها، حسيت ان لا، انا كنت بهرب من مشاعري. انا الالم والحزن والاحباط والمشاعر دي انا كنت بهرب منها ببيونسي وبيتش وما اعرفش ايه. فاللي هو لا، انا محتاج احزن، انا محتاج اعيط، انا محتاج احضن نفسي، انا محتاج اتقوقع، انا محتاج مساحه، انا محتاج ما يبقاش عليا عين تفضل تراقبني، محمد عيط، محمد فسه، لا، انا محتاج سبيس. واخدت السبيس بتاعي مكاني، يعني مكانا وزمانا. واخدت فتره تعافي. اعراض الانسحاب دي لازم الواحد يعيشها. الطريق الوحيد ان الواحد يخرج من جهنم هو عبر جهنم. ما ينفعش تلف من حواليها، مش ما فيش طريق من حواليها، لازم تعبرها عشان تقدر تطلع منها. بس فكان اول خطوه كانت البرنامج بتاع بيت مدد. عملت البرنامج بتاع بيت مدد، حسيت ان انا انجزت حاجه من الاول للاخر. سستمت افكاري وستفت افكاري، عرفت العقيده بتاعتي ايه، عرفت انا عايز اعمل ايه في حياتي. الكلام ده كله بدات بقى ايه، افلتر العلاقات السلبيه في حياتي، اللي هو اي علاقه انا احس ان فيها ابيوس او فيها اساءه او فيها تلاعب ومانيبيوليشن وكده، اقطع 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 اقطع. طبعا مش هنضحك على بقى، احنا عارفين بقى جرايندر وخرا والابلكيشنز دي كانت اسوأ حاجه اي بني ادم عنده شويه سيلف ريسبكت لنفسه ممكن يعملها، انه لازم يمسح الابلكيشنز دي. ده كان احسن حاجه انا عملتها في حياتي، ان انا مسحت الابلكيشنز دي. تمام. وصاحبت نفسي وركزت على اهدافي. واخر حلقه في برنامج بيت مدد خالص في السيزون الخامس كان اسمها مشروع التخرج. كان مشروع التخرج بالنسبه لي هو ان انا عندي جناحين. الجناح الشمال اسمه بيت مدد، ان انا اعمل alternative government تسبورت الحكومه بتاعت البلد وعماره الارض والاهداف بتاعت بيت مدد بقى واتس ايفر. والكتف الثاني كان الطب اللي انا بدرسه في الكليه، وانا مش داخله عشان انا مؤمن بيه 100%، انا داخله لان بسبب التشخيصات اللي انا شخصتها ان انا باي بولر ومش عارف ايه والكلام ده كله. ولما دخلت في الموضوع بدات احس ان لا، اللي احنا بندرسه في الكليه عكس تماما. ان التجربه، اسال مجرب ولا تسالش طبيب. انا طبيب ومجرب، وحسيت ان في انكار تام للبعد الروحاني في الطب النفسي، وان الطب النفسي بقى بيتسلح كسلاح، ان اي حد بيفكر بره الصندوق بيتحط عليه ليبلز ويتحط عليه دايجنوسيز ويتحط عليه مصطلحات معقده، ان ده سكيزوفرينيك باي بولر مش عارف ايه بتاع. ان لا، الباس الحق في الباطل. في حق، في خلل، بس العلاج مش الادويه واللي بيحصل ده، لا، في انكار تام للبعد الروحاني في الطب النفسي. فانا دخلت كليه طب، كملتها وخلصتها علشان ده الجناح التاني، ان انا اثبت الحق واظهر الحق في الطب اللي احنا بندرسه في الكليه. هتقولي طب انت ليه ما درستش طب نفسي على طول؟ انا ناوي باذن الله من استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان، بس انا تعمدت اخش جراحه مخ واعصاب، لان انا لما كنت بشتغل في الاباري من صحابي المقربين بصدق ومن قلبهم قالوا لي ان في مصر اللي بيخش الطب النفسي بيتبص له بصه ان لو قال اي كلمه بره الصندوق ده اتلط من المرضى بتوعه. وانا اصلا مش ناقص ليبلز، لان يقول لك ده عنده تاريخ مرضي وكمان اتلط من المرضى بتوعه. فاي بحث هعمله ولا اي حاجه هزارها بره الصندوق هيقول لك يا عم ده اصلا واحد مجنون. فرحت داخل جراحه مخ واعصاب، وباذن الله اخد الماجستير. لان دلوقتي لو حد جاي يتكلم يقول لك لا يا عم ده جراح مخ واعصاب، لا دلوقتي تفرق. لكن هو نفس الكلام اللي انا بقوله، لكن دلوقتي معايا جراحه مخ واعصاب، الواد بقى فشيخ. anyway فكانت اول خطوه بيت مدد. تاني خطوه زي ما بقول صاحبت نفسي، وقفت الابلكيشنز دي، ومن نفسي كان في دكتور بروحه اقترح عليا ان انا اروح علاج جماعي للعلاج من ادمان الجنس. انا ما شفتش حد مدمن جنس اكتر من الناس اللي في العلاج الجماعي ده الصراحه. ده رايي الشخصي. الناس ما بيعملوش سكس، بس هم ما بيفكروش في حاجه غير السكس.
اللي هو المفروض كل مره يبص على حاجه تهيجه يروح مكلم واحد صاحبه يفضح الفكره اللي على فكره انا هكت كذا كذا كذا. اللي هو الناس مش عايشه حياتها اصلا، اللي هو الناس ما بتفكرش غير ان ساعه كمان من غير لما افكر في السكس. فده اصلا بالنسبه لي كان قمه ادمان الجنس اصلا الجروب ده، فسبته ومشيت. انا دلوقتي بقى لي 4 سنين ما عملتش السكس، او يمكن اكتر، ما عملتش السكس غير 4 مرات، وده بالنسبه لي انا كمحمد ده انجاز باللي انا كنت بعمله زمان. ان الله حليم ستار، معلش يعني. ومن غير ابلكيشنز ومن غير، ومش اوبسيست ومش محتاج، انا مبسوط. انا مبسوط باهدافي، انا مبسوط بانجازاتي، انا مبسوط ان انا مكمل في ان بخدم ربنا. انا ده اللي انا عايزه. و كنت مره بتفرج على حاجه، حدث، حاجه مسيحيه في التلفزيون يعني، كان قداس او حاجه، فالمذيعه كانت بتعمل لقاء مع القسيس، فمش عارف كانوا بيتكلموا ايه عن الانجاب، ان في، فهو كان بيشرح لها ان في 3 انواع من الانجاب. اول انجاب البيولوجي، ان يخلفوا عيال، وان العيال ماشي حتى لو العيال هتتربى كويس عشان تخدم ربنا، فدي اول طريقه من الانجاب. تاني طريقه من الانجاب الانتاج، ان الواحد ينتج منتجات، ينتج فن، ينتج موسيقى، ينتج. ده برضو تاني نوع من انواع عمارة الارض او خدمة ربنا بالانتاج. وتالت نوع من الانجاب هو الخدمة، ان الواحد يخدم ربنا بقى في اي حاجة. انا انجابي التاني والتالت. انا مش بتاع ان انا انجب عيالي الصراحة، يعني كفاية عليا نفسي. فحبيت اشارك التجربة دهيت، حبيت اشارك الانجازات اللي انا وصلت لها. حبيت احذر الناس من نوعيه العلاقات دي، ان صاحب نفسك، حب نفسك، وخليك مدرك ان انت في علاقه مش صحيه، واعرف خد بالك من الباترنز بتاعت اللي قدامك. وخد بالك ان اول لما الشخص اللي قدامك هيحس ان انت هتفلت من تحت رجليه، على طول هيبان ان هو بيحبك، وان هو هيديك كل اللي هو، انه هيتغير وهيوعدك، وانه والله خلاص. ده في حد ذاته حته الجبنه اللي نزلت للفار، بس بشكل مختلف. اهرب. حبوا نفسكم ساعتها. لا، اول لما هيعمل حركه زي دي، ولا هتغضبوا ولا هتتضايقوا ولا هتجروا وراه ولا هتستنوا تتغيروا. هتحتفظوا بحدودكم، هتبقوا انتوا عارفين ايه الحدود اللي انتوا عايزينها، هتحافظوا على نفسكم، وانتوا نفسكم هتلوز انترست، اللي هو ثانك يو. عكس الحب مش الكره والغضب والنرفزه، عكس الحب الانديفرنس، اللي هو ثانك يو، فرصه نظيفه. بس ده كل اللي كنت عايز اقوله النهارده.